بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي. تخديم شبه ماء لآلف المخيمات عن روح المرحومة المغفور لها بإذن الله عائشة عارف الجمال مقدمة وتستمتع الجمال من الحياة بكل ما فيها، وكأنها درس يردد كيف نحياها ونحييها. وتستمر بنا الحياة بكل ما فيها، وكأنها درس يردد كيف نحياها ونحييها. الناس للناس ولا منا من استغناها.